كيف حالكم؟ نحن ما نقدر الكلام معكم لكن رضانا ورقوا بانيا اين ارض النيا؟ يعني ساكة حكومة السيدنا تدير وكدير وصلي اين كدين ان الرأيون منها؟ لا حول لا كدي ويك راجل من كدي ترون كده مدينة تورة من لا وين كده أستك ليش وين أقدر ريني ريني للي الله أها كيف كده الله سامي ولا بينجورا تاكي ها إني سايرة سايجرولي قدرات ملك يلو ملك وقدرات أي حاجة مل كده طيب إنساقو ingal ka kidiros jabedel jere jum jade kan maagula yele la la hedo hello arti gurerka hello da fermo dai azen yani ini fedawe ashara fedanga sawi man anola ay hetna ay hetna ay ali abi ashara khab وسد خطاكم وضع يديكم العافية إن شاء الله يديكم العافية كمان أجل على إذن الله أجل على إذن الله أجل على إذن الله أجل أغري أغري الله يا دوادي تكرا دوغا كجلا طيب يا اخ على دين ابراهيم كيف حالك؟ الله يسلمك بخير الحمد لله. انت طبعا من مزارع جديره ومن اقدم المزارعين هنا وبتعرف اسرار الارض هنا وبتعرف نوعية الارض والمنتجات الطالع فيها عشان خاطرك بمليكه طبعا جدا. نحن بنستطلع راي المواطنين عالمين ما راي ينافق يعني الساكن حكومنا ان بلدك الدراليه بنيكا ان بلدنا خلايا منك انك بنيكا رايكم شنو؟ انا اوريك حاجه واحد شفت الجزر بس اوريك ها انا عن نفسي اخذت احصاء في الجزر بس اخذت احصاء انتاج السنه اللي فاتت كان 350 شهر بالنسبة للجزر بتاع شيخة فريق بس كان تد ها والله يفوق مع قطع بيوريس لكن ما أكلمك طبعا ما أكلمك طيب وبالنسبة للخضر والفواكه والمسائل كلها والله يا أخي الخضر والفواكه يا دوب عاملين الإنتاج يعني يا دوب بالنسبة للفواكه ايوه لكن الخضر متوفر طبعا أيوة. طولها والنخل فيه النخل طبعا كميات كبيرة والخضار عيد بالالاف بيمشي كرمه كمان منه في صراحة الخضر ايوه نعم طيب يعني احنا بنمول المناطق اللي حوالينا كرمه أيوة. والله بيمشي من هنا الخضار في كرمه طيب انا عن نفسي وديت فاصوليا وديت عجوز ها وديت خيار من هنا طماطم إذا المنطقة دي أو أراضيكم دي ما لها بديل إطلاقا أبدا أها وأنت وزع إطلاق شنو في السد أنا زرع أنا السد ها
ما بنقدر على الإطلاق، ولا ما ممكن احنا اصلا نخلي وطننا وينال ونطلع، واذا ما عايشين وعايشين ها كنا هنقول الكلام ده. احنا مبسوطين هنا ونلا من بلده من مصر وطمر من جاوله يجرح بلكيلو يدفع وجهنا يوزح بلكيلو انا راضي وطبعا كوي بوغو كوي نوغو كو مالك ايجا بزيني ابوغو انوغو مالك الرب ايدان فين بارك الله فيك يا سيدي حير نحن وراكم الله يرفيك.